Bonjour la famille، وشراكم؟ راني فرحانة بزاف على بزاف حاجات. الفرحة تاعي الاولى هي اني حنولي خالتو المرة الثالثه. ربي طلعك على خير اختي العزيزه، توحشتك، j'ai hâte باش تجي l'Algérie نتلاقاو. توحشتك، توحشت ولادك، توحشت كلش. وحاجه deuxième، راني فرحانة parce que راني خارجه مع الزوج، راني رايحة ن reposer شويه، mais شنو هنا في الجزائر، ماناش رايحين voyage ولا. حبينا كندوزو quelques jours في كاش ولايه. عبالكم راني نسوق بطوموبيل manuelle ماشي boîte auto، وراحت لي شويه، la main، ça fait longtemps ما سقتش طوموبيل هكذا. على بالي بلي كان بزاف كيما انا، كي توالفوا اوتوماتيك، ال manuelle تجيكم شوية صعيبه، تنساوها، mais ça va ça va. Mais حاجة واحدة اخرى راهي تالفه، ما على بالناش ولا نروحو من جهة الشرق ولا من جهة الغرب، دوك مازال ما décidé ناش. دوك نتلاقى مع الزوج، après نشوفو نروحو. رايو عليا تعيشوا، وين كاينه سخانه قولوا لي، انا حابة نعوم ن bronzer، وين كاينه سخانه قولوا لي تعيشوا قبل ما نخرجوا نحكموا الطريق، parce que ما نكذبش عليكم والله كرهت من الخدمه. قلت له دبر راسك، اديني ن vider شويه، ننسى شوية الخدمه، ن défouler شويه. خليت ولادي عند ماما، voilà انا رايحين، mais مازال ما بانت.